انت بنت تنك لما تكبر يا بنت انا هتجوزك، انت فاهمه؟ وانا مش هوافق يا اخويا، انت مين عشان اتجوزك؟ انا حموكش يا بنت. انت ايه طز؟ لا بقول لك ايه، لازم تتعلمي تحترميني من دلوقتي احسن. بص باللي في رجلي بس ولا عبيط. يلا روح امشي بعيد، ما تلعبش معايا تاني. تنك تعالى يلا عشان نلعب. ايه زميلي، وانت مش شايفني ولا ايه؟ انت داخل كده كاني مش متشاف. اي حبيبي مش شايفك في حاجه. بقول لك ايه، انا ممكن ابص خرشب لك وشك ده. يلا يا اسلام، مالكش دعوه بيه، ده ولا مجرم. ليه كده يا قطه؟ ليه تتكلمي على راجلك كده؟ راجل مين هو انت عبيط يا ولا؟ عيب بقى، واحترمي جوزك المستقبلي. جوز ايه؟ انت مجنون يا ولا ولا ايه؟ بقول لك ايه يا صاحبي، روح بقى شوف انت هتعمل ايه. هي بتقول لك مش عايز تلعب معاك، اتكل على الله بقى. لا يا ولا، ده انت ركبك شايلك يا ولا، وبقت بتشوح في وشي. يا نهارك اسود، انت بتضربني؟ خد وشك. ايه ده يا ولا، ضعت ليه؟ بس يا ولا انت وهو ايه يا ولا، حموكش اللي خرشمك كده، بتتعارك ليه؟ هو يا ماما اللي بدأ الاول، انا كنت بلعب انا وتنكا وهو جه اتدخل. وانا ما كنتش عايز العب مع حموكش، وحموكش عايز يلعب معايا بالعافيه، وقال ايه عايز تتجوزي لما نكبر. وانا كنت بدافع عنها. كله منك انت يا مسخوطه، الواد اتخرشم واتضرب ده عشانك انت، امال لما تكبري هتعملي ايه؟ ابنك اللي قليل الادب. والله ما حد قليل الادب غيرك، والله لا قايله لامك وابوكي. قولي لهم انا ما عملتش حاجه غلط. يلا يا ولا، يلا ولا قدامي، بس برضه لما هنكبر هتجوزك. روح روح، ده انت عبيط. اي حد يضايقك يا تنكا قولي لي على طول. ماشي يا اسلام. انا ماشي، عايزه حاجه؟ لا ربنا يخليك، شكرا. الولا حموكش ده عبيط قوي، واتخرشم يا عيني. لا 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 لا، انت يا بنت يا تنكا اطلعي يلا، كفايه لعب كده. لسه بدري يا ماما، عايزه العب شويه. لا كفايه لعب، يلا اطلعي. حاضر. الو، ايوه مين؟ انا حموكش يا عسل. انت تاني؟ انت عايز ايه يا ابني؟ انت من وانا صغيره وانت عارفني في ايه. قلت لك مش هتجوزك. وانا قلت لك والله لا اتجوزك يا ابني. انت ايه الثقه اللي انت فيها دي؟ ابعد عني بقى. اوف. وبعدين بقى في الولد ده، انا رايحه الكليه بقى، صدعني وقفل لي اليوم. يا تنكا. نعم. انت تاني؟ انا مش عارف انت مش طايقاني ليه. كل ده عشان انا بحبك من وانا صغير يعني. حبك بورس، انت قليل ادب قوي. قليل ادب ليه؟ عشان بقولك ان انا بحبك يا ابني. قلتلك انا مش هتجوزك، انا مش هتجوزك، ابعد عني، احنا اصحاب وبس. بس انا بقى متاكد ان انا هتجوزك. اوف، ده انت مجانين على الاخر. انت يا بنت يا تنكا قومي. اقوم ليه يا ماما؟ قومي يا بنت، جايين يخطبوكي، خدي منهم الجاتوه وقولي لهم مش موافقه. يا بنت يلا يا بنت قومي، دول 10 مره يجي يطلبوكي. وانا مش موافقه، خدي بس الجاتوه الاول وقولي لهم ان انا مش موافقه. بس ابوكي بقى المره دي موافق، وقال ان هو هيجوزك حموكشه، يعني هيجوزك حموكشه. الولا مصر ان هو يتجوزك، ودي 10 مره يجي لك ولا كام مره، انا مش فاكره والله من كتر ما بيجي. ايه، بابا قال موافق؟ ايوه يا معدوله. يلا قومي بقى البسي يلا، وزوقي كده وتعالي. انا يستحيل اتجوز حموكشه، انت فاهمه؟ وانا بقى هروح اقول لابوكي ونشوف بقى ايه اللي هيحصل. يا ترى ايه اللي هيحصل؟